الحاجة الاولى طلقونا هذو محابيس مساكين يكذبوهم تاع مولديه، والله يرحم بن عيسى ثاني موت. الناس ماتت علاش هذه مولديه اخويا، وهذه مولديه تاع مساكين. هذه شركة ايبروك ما باغيش تقدم مولديه، اسوها برا اسوها مساكين. نجموها حنا كاع supporters و les ultras وكاع نجموها العام الجاي الحمد لله. ليزما خرج من علي حداد، جابوا لهم سونلغاز. ليزما ال CRB un petit quartier في Alger، بالخف جابوا لهم مدار وداروا مصوروا عليهم les anciens joueurs والكبار ومولديه وفريق القلب وراهم فريق اللي ما بغاش يجي ربي وكيل. احنا ملي كانت شركة وطنية وقت ال MPO كنا نشوفوا الالقاب، كنا نشوفوا هكا déplacement كاع، وكنا نجيبوا les titres. mais جاو هادو عصابات ما نشوفوا والو. نداء الانصار تاع فريق مولودية وهران، كيفاه انت تدخل مقابله على بالك بلي partie مخدومة، تشري ticket وتدخل ياك وتزيد في بابا ياك مستقبل تاع فريق ما تجيش وتقول انا مناصر. انتم انصار مناسبات normalement تجوا تعاونوا l'équipe، parce que علاش نهار التعليم normalement نديروا حاجة نوقفوا كاع كلمة واحدة. هذا مستقبل. تدخل partie مخدومة وتدخل كي دايرة هذه. انا je préfère نجي مستقبل نغير المستقبل، ندخل التاريخ ان شاء الله بربي، وما ندخلش مقابله لان نعرف بلي مقابله مولوديه غادي تربح. l'urgence l'urgence l'urgence. واحد ديما سيبنا واحد في Yeah.